ايوه انت انت اشوفه في حضن امه يتدلع وانا ضمه. انت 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 اشوفه مع الغنم سارح يا شعره عالكتاب سارح، يا محلى لا ما هيفا ان شاء الله استري ما شفتي منها، بس هو وضعه كثير سيء. لا عادي ولا يهمك. انت بلا انت لطلع راس الجبل. بس خلص اتركني يا اخي، خلص بس بس صعب، خلص بس صعب، خلص. شو هاد؟ ليش شو هاد؟ هذا حياة. لك خلص.